عارفين شوربه الكوارع والكوارع تقيله، فده مع ده هيبقى تقيل، فاحنا هندخله في الفرن يدينا تحميصه وبعد كده هنوريه حبايبنا. احنا كده خلصنا خالص. العيش اهو احنا طلعناه من الفرن. بص ده صوت القرمشه بتاعته، التحميصه بتاعته. بدل ما انت تشتري من بره عيش ناشف او عيش محمص، طب ما تعمليه انت في بيتك وتوفري. تمام، يبقى ده كده العيش. وعندنا الرز بتاعنا اهو اتشرب خالص، وبعد ما اتشرب احنا وطينا عليه واستوى. بعد ما وطينا عليه يا دوبك 5 دقايق وقفلنا عليه. وهنا برضك الصلصه بتاعتنا، بصي تقلت وبقت حلوه ازاي، وقفلنا عليها. والكوارع بتاعتنا خلاص كده. كل اللي هنعمله مع بعضينا ان احنا هنرص بقى الصينيه مع بعضينا الفته، وهنغرف الشوربه والكوارع وهنوريكم ازاي. خلصنا خلاص الكوارع والفته. احنا خلاص بص قدمناها لكم اهو وغرفناها لكم. وطبعا انا بقول لكم في الاول احنا ما حطيناش الملح، احنا حطيناه بعد ما الكوارع بتاعتنا استوت. حطينا الملح بتاعنا وجينا